بماذا تظن بربك عند الموت؟ عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل موته ب3 أيام يقول: لا يموتن أحدكم إلا وهو يحسن الظن بالله عز وجل. لما نزل بحذيفة رضي الله عنه الموت قال: هذه آخر ساعة من الدنيا، اللهم إني أحبك فبارك لي في لقائك. ثم مات.